تورياكي دجاج. السلام عليكم واو مرحبا بكم واو رجعت لنبيلة في cuisine ديالها. غادي توريكم اليوم واحد الوصفة ديال الماكلة اليابانية السهلة. اليوم غادي نوجدو ترياكي دجاج. الترياكي هي واحد الطريقة معروفة في الطبخ في اليابان. فبزاف البلدان كيتباع صوص الترياكي في ال supermarché، ولكن في اليابان الناس كيديروها في دارهم بمواد بسيطة كاينة عندهم. اليوم غادي يصيبوا الترياكي في الطريقة اليابانية التقليدية باستعمال صدر الدجاج. في اليابان كيستعملوا في هاد الوصفة فخذ الدجاج مع الجلد، ولكن اليوم غادي نستعملوا صدر الدجاج اللي معروف في كازا واون المدن المغربية. اللي عندي هنا صدر دجاج ياباني فيه الجلد، ولكن حتى إلى ما كانش ماشي مشكل. مقادير الصوص: 2 معالق كبار سكر، معلقة كبيرة صويا، 2 معالق صغار عسل، 2 معالق كبار ماء. في اليابان الصوص كيكون فيه السكر واو الصوجا واو ميرين واو الساكي، ولكن هذا الوصفة ما فيهاش الكحول. وإذا لقيتوا الميرين بلا كحول في المغرب تقدروا تعوضوا العسل بالميرين. طريقة التحضير: نخلط مزيان مكونات الصوص. نفتح صدر الدجاج باش يتساوي في السماكة. نضيف مزيج من 2 معالق كبار نشا مع شوية ملح والإبزار. فمقلة نحط 2 معالق كبار زيت واو نطيب على نار متوسطة. نحط صدر الدجاج واو نخليه يتحمر 2 حتى 3 دقائق. نقلبوه واو نخليه يتحمر 1 حتى 2 دقيقة. نمسحه الزيت الزائد. نضيف الصوص واو نخليه حتى يغلي واو يتخثر. ملي تولي الصوص لعندها لمعة واو تحمر راه واجدة. تقدروا تاكلوها هكا مباشرة أو تحطوها فوق الروز وتولي ترياكي دون. وحتى في كثير ديال المطاعم اليابانية كيديروا بيها سندويتش ترياكي بر. جربوها. اليوم درنا ترياكي دجاج، ولكن في اليابان كيديروها حتى بالسمك. إن شاء الله نشارك معاكم وصفة ديال ترياكي سمك في فيديو آخر. إذا بغيتوا تشوفوه ديروا abonner وبقوا معايا.